العراقية هسه وطال العاطلين، ونشوف احنا ليمتى يوزعون رواتبنا، ليمتى. واخيرا كملت السبحة. ايش بيش ولد؟ ولد كأنك مطر ماكل رمان. نامي 10 قاعد تقول ردي الفرخ، رديه ردي نفس نسوان قبل، على ما يجي الراتب، على ما يجي الراتب. والله كريم، والله كريم. رديه وليك قتلتيني، ولا اقول لك حامله بفرخ، حامله بتوم. الله اكبر. لا تقولني ولك جتني رسالة راح اجيب الراتب واجي. ظل هناك انتم قعدوا، راح اجيب الراتب وظل يمكم واجيب مولد يمكم وتجيب هاي الفرخ وافتك منها. يلا ظلوا هنا يمكم. هلا هلا ويجا الراتب اجى. يا جماعة تذكرت الدولة ما عندها فلوس وجات تتقرب من المصارف، شلون يمكن الشهر الجاي ماكو راتب. اذا اعطيهن بيد مرت العوبة خاف تشتري بيهن حمرة لو دهداشة لو تسوي سلفة، وهي كأنها مطر ماكل رمان. والله صخونة مال حصونة. عم خليك هنا، خليك هنا وشوف لنا سالفة. ها مو ليش شلون صرت؟ ولك اقعد من الراتب وطر قاعد. شلون صرت ولك؟ يا فلوس انت تحاسبين وجهي على راتب ولك؟ انا راح اطلع من هذا البيت وظلوا ظل يا اهلي جايبك انا علمك. يلا امشي. ولكم مكان ثاني جولة ما هي ولكم ممكن ماتت. اركضوا. ولكم هيا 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 هيا، ولكم هيا. ولكم شنو هذا المضمون؟ حنتوزر. يلا كضوها كضوها، ولكم كضوها صبارة لمن ويا ولكم كضوها ولكم ماي. انت تاكلينها يا ام النعود، كتبتيني. هاك ولكم. اعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.